اشنو وقالت لك شطب ماشي شطح. وانا غير كنتصنت الموسيقى باش يكون فيا الحماس. بابا انا جيت من المدرسة. جيت يا عزوز، يلا ريح راجع الكتوبه ديالك. وانا استاذ قال لنا جيبوا هاد الكتوبه. راه نشوف واش هاد الكتوبه ما غاديش يساليو. راه كاع فلوسي خسرتهم في الادوات. خلي هادشي تاع السيمانة الجاية. راه قال لي الاستاذ الا جيتي غدا جيب معاك دوك الكتوبه، الا ما جبتيهمش غيضربني بالعصا. اشنو يضربك؟ مزيان تبارك الله. ايوا قول لي يضربك وتشوف، انا غنمشي ليه نوريه. وراه كاع الدراري في القسم جابوا الكتوبه وجابوا كلشي الا انا واحد التلميذ جديد سميتو حموده القتال. شكون هو هاد حموده القتال تاني؟ هذاك اللي جا كيحقر على الدراري، هو يسلخو خربوش وانا نسلخو انا. شوف نقول لك، الا مشيتي للقسم قول الاستاذ راه ماما ما عندهاش الفلوس دابا ديال الكتوبه. صافي يا حميده راس الميده، هادشي اللي بغيتي. شكون اللي بيتعاون معايا دابا يشري الكتوبه العزوز؟ راس طرقه ما حاضر معنا في هاد العالم. اشنو تاني يا سوسو؟ راه عزوز باقي خاصو شي كتوبة وانا ما عنديش الفلوس. ايوا صافي حتى يكونوا عندك. هاكا حميده راس الميده بيع هاد الخاتم هذا باش نشري العزوز الكتوبه. ديال الذهب هذا اساسو؟ اللي ضربك على الذهب وعلى الفلوس. هذاك راه غير ديال النقره، هذاك غتبيعو غيجيب لك شي 300 درهم باش نشري العزوز الكتوبه اللي باقي خاصينو. عطيني ديال الذهب نبيعو، راه الكتوبه راه غاليين. ديال الذهب؟ واخا ها ديال الذهب. انت فين غادي؟ نبيع الخاتم. بيعو جيب لي الفلوس، عندك تاخذ الفلوس. صافي تقفنا اساسو. شري لي حتى اللبسه ديال ال sport ماما. واش هادشي عندكم ما كيساليش؟ اش من sport عندكم بحال هكا ماما؟ على هادوك الحركات دابا خاصهم اللبسه. اللبسه كيشريها شي واحد اللي باغي يغطس في البحر، اللبسه ديال البحر ولا اللبسه ديال العرس، شي واحد بيدير العرس. اما دوك الحركات لبس الشورت والسبرديله، راه عندك الشورت والسبرديله. سيمو الذهب تشري عندي هذا الخاتم هذا. راه نشوف هاك السيمو الذهب هذا راه ديال النقره ماشي الذهب. ديال النقره، راه بغيت نبيعو باش نشري لولدي الكتوبه. مرة اخرى نجيب لك ديال الذهب. صافي غادي نعطيك 300 درهم لحقاش بغيتي تشري الكتوبه. لا زيد شوية راه كاينه الازمة. صافي غادي نعطيك 400 درهم وما غنزيدك باقي والو. واخا سيمو الذهب راه 400 درهم. عزوز ها الكتوبه اللي خاصينك راه شريتهم ليك. يلا انا غادي نغلفهم ليك حتى غدا وديهم معاك. oui ماما oui، واخيرا ما غيضربنيش الاستاذ. حميده بشحال بعتي الخاتم؟ راه قلت لك 300 درهم. 300 درهم واخا. عزوز سير مدرستك تحرك. واخا ماما، واللبسه ديال ال sport؟ لا هو اللبسه ديال العرس اللي غنشري ليك، وانت سير مدرستك. 300 درهم ياك حميده؟ سوسو واش انا غنكذب عليك؟ ايوا دابا نشوفوا واش 300 درهم باش بعتيه. ودابا بشحال بعتي الخاتم؟ 350 درهم. 350 درهم، زدتي 50 درهم. ودابا هاك يا سوسو شطت لي 100 درهم. سرقتي 100 درهم راه ستارو. وراه انت هي اللي قلتي لي بيعوه ب 300 درهم. بعتيه ب 400 درهم، يعني خاصك ترجع ليا 100 درهم. كاينه ولا ما كايناش؟ كاينه اسوسو. يلا سير غسل دوك المواعن اللي في الكوزينة. ايوا سير شطح ليا تاني تما. سوسو كي دايرة؟ واش ما عندك ما يدار؟ انت زيدي ريحي. وغير تحوشنا كاسوس، بغيت نقول توحشنا كاسوسو وبغينا نشوفوك وصافي. سوسو هاني جيت، ما بقاتش هاني دار، هذا ولا سوق الاربعة. انت زيدي جلسي. اويلي يا سوسو، حنا راه غير صحاباتك ماشي برانيات، نتوما هما الصحابات المقردات ما فيكم فايده. داكشي اللي خلا فيا حميده اجي وكملوه نتوما. اشنو دار حميده تاني؟ ياك ماشي شي فضيحة؟ عطيتو الخاتم يبيعو ياك؟ وشط لي 100 درهم وسرقها. دابا راه هو كيغسل المواعن العقوبة. وسوسو انا بغيت غير نعرف كيفاش حميده كيخاف منك، اش درتي ليه؟ ياك ما سحرتي ليه يا سوسو؟ ايوا ورينا هاد الفقيه عند من مشيتي يا سوسو. على انا سحاره يا البرغوثه الاخرى، والله باقي تعاودي ديك الكلمة حتى نبقى نضرب بك بادي حتى تولي بحال سباكيتي. ولا غير قلتو صافي، سمحي لينا. ايوا عاودي ليا كيفاش درتي، حتى انا بغيت نتحكم في راجلي حيت راجلي صعيب شوية، حتى انا بغيت يكون بحال حميده اللي قلتها ليه يديرها. ايوا راه حتى انا بغيت نتحكم في راجلي يا سوسو. ايوا عاودي لينا كيفاش درتي لحميده باش حتى حنا نديرو بحالك يا سوسو. عرفتي ما ديري الا هضر معاك راجلك واسلخيه كيما كندير انا. واش انايا ولا كروفيتا؟ وكنهضر معاكم بجوجكم، اللي عندها شي مقلة بحال هادي تهزها، ولا هضر معاك راجلك هضر بيه فوق الراس باش يخاف وما يبقاش يعاود، ولكن راه غادي يولف. ايوا صافي، انا راه عندي في الدار واحد المقلات، هاد المرة الا هضر معايا راجلي غنضربو حتى يدور، ولكن كروفيتا ما تقدرش ديرها كتخاف. وانت غادي تخافي يا البرغوثه الاخرى، اما انا غادي نديرها قاده براسي. وانت راك خوافه وراني عارفك، عقلتي داك النهار فاش سلخاتك واحد المرة في الحمام شبعات فيك عصا. مالك يا الكدابه الاخرى كتكذبي؟ راه انت اللي سلخاتك ماشي انا، وباغي تلصقيها فيا انا ولا يا الكدابه الاخرى؟ انا كدابه؟ ما رضيتيش يا الخوافه الاخرى؟ ما رضيتش؟ ايوا دابا نوريك ما رضيتش كي دايرة. هاك هاك يلا غضرب ياك، كتهزي يديك عليا. ها اجي نوبتك انت. يلا سكتونا دابا، راه انايا عندي جميع الاسلحة هنايا. يلا سيروا ديروا داكشي اللي قلت لكم، سيروا سلخوا رجالاتكم وغادي يخافوا منكم. يلا تحركوا. ناري على دريكه ناقصه كي دايرة، العيالات ديال اخر الزمان. سوسو ساليت المواعن. ساليتي؟ يلا سير نشر دوك الحوايج في السطح، سير. واخا سوسو. مالك يا برغوثه؟ شتك كاع منتوفه مالك؟ داكشي اللي قلت لي يا سوسو درتو لراجلي هو يشبع فيا عصا. ما فيك فايده، فيك الهضرة خاوية. حتى انت يا سلخك راجلك اما فيكم فايده بجوج. ها اللي قلنا هما رجالتهم سلخوهم، وانايا كتحكم فيا سوسو، حتى انا خصني نتحكم في سوسو. ودابا نوريها. سوسو ساليت. دابا سير تسخر في الحانوت. سيري تسخري انتي، اش كديري؟ عاود اش قلتي؟ وليتي كترد عليا الهضرة مزيان تبارك الله. وليت كنهضر ومن بعد صرناك ياك. واخا دابا نوريك احميده راس الميده. جاتش فيك هادي غتجي فيك هادي. دابا بقيت غير انا وياك، وفين غادي تهرب دابا؟ فين؟ يلا زيد ورينا راس طارو علاش قاد، زيد. ناري فين بالي ما شفتوش من الاول. وين وليد وين؟ العقوبة ديال اليوم حميدة غتبقى نهار كامل الجوع ما تاكل والو. يلا ماما، فار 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 فار، فين هو الفار؟ فين هو؟